نقدر نقول ان الدنيا فنشت، خلصت الحكايات وخلصت الروايات، متصدرين ب30 نقطة، وخلصت خلاص بقى الحياة في الدوري المصري. يعني برضو اللي بينافسنا، فعايزة اقول لك حضرتك ان احنا ناقص لنا مباراتين كاملين، وغير كده ان احنا متصدرين ب30 نقطة. ولو اللي بينافسنا يا سادة المقاولون العرب، فاحنا ناقص لنا مباراتين زيادة على المباريات اللي احنا عملناها. هكذا احسن بداية كانت في موسم 2005-2006 لما فزنا 17 فوز رزعناهم ورا بعض، والنهارده بنحقق تالت بالتأكيد موسم تاريخي للنادي الأهلي ب10 فوز ورا بعض متتاليين. الصراحة النادي الأهلي النهارده بيقدم كرة ممتعة للغاية، مسيطرين في كل أنحاء العالم. النادي الأهلي مسمع في العالم كله، ومين ما يعرفش الأهلي؟ الأهلي يا سادة دلوقتي بقى فريق عالمي خرافي بقيادة رينيه فايلر، على أمل إنه يعيد يا سادة ذكريات مانويل جوزيه، ونتمنى إن ذكرياته تكون أحسن من مانويل جوزيه. الماضي خلاص فات، إحنا عايزين المستقبل يكون أفضل وأحسن، لأن الكلام دلوقتي هيكون على المستقبل مش على الماضي. ولكن برضو خلينا نتكلم إن رينيه فايلر كل فيديو وكل حلقة لازم نتكلم على عقله، لأن عقله كتير جدا يقدر يتكلم عليه. عقل رينيه فايلر عقله كل الناس، العقل ده الصراحة سمع في الدنيا كلها. رينيه فايلر مدير فني اكلينيكيا جبار، مدير فني يقدر يعمل كل حاجة في الكرة. النهارده النادي الأهلي بيفوز 3-1، وعلى الجانب الآخر في القلعة البيضاء 100 عقبة. يعني تحس كده الزمالك لما بيفوز تحس يوم القيامة طلع، وتحس الزمالك برضو لما بيفوز ماتش صغير تحس ان هو فاز كاس العالم للانديه، وفرحه لا تليق بنادي الزمالك الصراحه على الاطلاق. في النهايه يعني ماتش انت مستوعب ان سهل امام طنطا، فانت سهل خلاص سكيت الشفره وقلنا فرجت. في ماتش اسوان خلصت الحكايه يا حبيبي، خلاص انت ما شاء الله اتصعبت عليك الامور، وكمان بتفرح كانك ما شاء الله والله، ولا كانك خدت كاس العالم للانديه مثلا، ولا خدت مركز تاني، ولا وصلت نهائي كاس العالم. انت عملت ايه من ورانا بالظبط؟ فانت بتتكلم في نادي الزمالك بيفرح فرحه اكلينيكيا، وفي ماتش طنطا يعني ما تقولش كاس نهائي كاس مصر مثلا، يعني ماتش سهل في الدوري، وحضرتك برضو يعني بالفوز ده يعني كذا حاجه انت فرحان كده ليه يعني؟ وبرضو انت برضو ما تصدرتش الدوري وبقيت مركز رابع لا يليق باسم حضرتك برضو. فبكده خلينا نقول الاهلي على الصداره ب30 نقطه اعزائي المشاهدين، المقاولون الثاني في المرتبه الثانيه، الاتحاد الثالث في المرتبه الثالثه، وفي المرتبه الرابعه نادي الزمالك، وفي المرتبه الخامسه وفي المركز الخامس ابراهيم حسن، وبالتاكيد يا ساده حسام حسن التوأم في المركز الخامس. خلينا نتكلم يا ساده مع سموحه بالتاكيد، خلينا نتكلم النادي الاهلي النهارده متعنا بكوره اكلينيكيا جباره. خلينا نتكلم برضو ان الماتش كان سهل، ماتش FC مصر، ولكن الفريق ده كان محترم واكلينيكيا كان بيلعب ماتش على قده، وماتش اكلينيكيا برضو. الفريق ده لسه صاعد، محدش يصدق صراحه ان هو لسه صاعد من الدوري وصاعد لسه للممتاز. فانت بتتكلم ان FC مصر ادت مباراه محترمه، ولكن بالتاكيد الفوارق والخبرات والانجازات والبطولات الفرق للاهلي، وده اكيد معروف بشكل قوي جدا جدا جدا. النهارده رينيه فايلر نزل بتشكيله، انت لو قلت لي ان هو بينزل التشكيله دي عشان يريح الباقي، فالحمد لله مفيش باقي اصلا، النادي الاهلي ما عندوش باقي، وده بيرجع عشان تتالي المباراه بشكل قوي جدا والتحامات المباريات ورا بعض. فانت بتتكلم ان خلاص احنا بكره تقريبا هنسافر الى زيمبابوي عشان نحضر ماتش السبت ان شاء الله في ماتش بلاتينيوم ستارز. فانت بتتكلم يعني انت فاهم احنا هنسافر ونلعب السبت، يعني الصراحه يعني مباريات متتاليه وجباره على النادي الاهلي. خلينا نتكلم في تشكيله النادي الاهلي النهارده يا ساده. نبدا بمحمد الشناوي في حراسه المرمى، قلبي دفاع رامي ربيعه، ايمن اشرف، محمد هاني على حساب احمد فتحي، وباك ليفت علي معلول. اثنين ارتكاز متعودين عليهم وانتوا حافظينهم اكتر مني، اليو ديانج وعمرو السوليه، وكل الزملكاويين كل المصريين اكيد حافظين الاثنين ارتكاز بقى في نادي الاهلي، اليو ديانج وعمرو السوليه. امامهم بلاي ميكر صريح بالتاكيد مجدي قفشه اللي غير المراكز بتاعته كذا مره في تجديد المباراه، ولكن هنتكلم عليها في التفاصيل. وهنتكلم بالتاكيد الجناحين الممتازين اللي هو كان جيرالدو وجونير اراي، وبالتاكيد في الهجوم كان يا ساده مروان موسى. حتى هذه اللحظه ادام انهينا
مروان محسن، فنبتدئ في التفاصيل بمروان محسن. حتى هذه اللحظة لم أقتنع بمروان محسن، سجل هدفين أوكي، بس برضو احنا مش بنغير رأينا في ثواني. مروان محسن أوكي سجل هدفين سهلين صعبين، ده ما يجيش عندي خالص. يعني بيضيع هجمة مرتدة سهلة جدا، يعني انت بتعمل ايه؟ وفي الماتش اللي فات مضيع لك فرصتين هجمتين مرتدتين ممكن كانت تطلعك بدل 2-0 على المقصة 4-0، والنهارده بيضيع لك فرصتين تقريبا او فرصة. فيعني الصراحة بقت في مشاكل كبيرة جدا مع مروان محسن، انا لم اقتنع بيها على الاطلاق، ولم اقتنع بمروان محسن على الاطلاق. فانت عندك جونيور أجاي ممكن يساند في الهجوم، ودي بقى انا النقطه دي عايزه اتكلم فيها، واللاعب ده بالتاكيد عايزه اتكلم فيه، هو جونيور أجاي اللاعب النيجيري. جونيور أجاي يا جماعه في الجناح ما تلاقوهوش جبار، وفي العرضيات برده ما بيعرفش يعملها، واللاعب ده النوعيه دي ما تلاقيش عليه ان هو يمرقص ويقف على كورته ويلعب لعب حلو جدا وهكذا، لا الكلام ده ما بنشوفوش على الاطلاق مع مع جونيور أجاي. جونيور أجاي التبتير بتاعه يعني هو ان الكوره توصل له، مش بتاع ضياع فرص، كوره توصل له قدام المرمى يشوطها في البعيده تجيب جون، زي ماتش الزمالك في السوبر مثلا، كوره وصلت له حطها في الدقيقه جت جون وبصعوبه جدا، مش عارف ازاي دخلت في عواد اللي دلوقتي محمد صبحي قعد عواد، وده طبعا عشان اللي راح تيرون اكد ان هو بينزل اللعيبه اللي هي ما كانش بتلعب استهزاء من ماتش طنطا اللي كان هيتعادل في النهارده يا ساده. خلينا نكمل تفاصيل مباراه الاهلي وبالتاكيد اف سي مصر انتهت 3-1 للنادي الاهلي. فعشان كده بقول لك ان النادي الاهلي مع جونيور أجاي على الجناح ما بيفرقش كتير، وبرده ايد واحده ما تسقفش، يعني جونيور أجاي ما كانش مساعد علي معلول زي يا ساده لما جيرالدو كان مساعد بالتاكيد محمد هاني، او محمد هاني كان مساعد جيرالدو، يعني جابت جيرالدو يا ساده ومحمد هاني دي كانت جابها جباره الصراحه، هي اللي كانت مفوقه النادي الاهلي، هي اللي كانت بتعمل عرضيات، واللي عاجبني بقى فيها هو جيرالدو الحمد لله لعب على حساب احمد الشيخ مره. جيرالدو بقول لكم يا جماعه ده لا يمكن يرحل عن النادي الاهلي، ده لعيب واللي بياكد لك كده ان ريني فايلر بالتاكيد معترف بامكانيات انه بيلعبوا النهارده على حساب احمد الشيخ. بالتاكيد النهارده جيرالدو قدم كره ممتازه، غير السرعات فهو عنده سرعه فائقه جدا، غير السرعات فبالتاكيد فعنده مهارات فرديه، وكمان المهارات الفرديه ما بتبقاش حلوه في كل اللعيبه، يعني بعض اللعيبه بتتعب منها وتحس كده ان هي عايزه تبين نجومتها، لقيت النهارده جيرالدو دي عنصر اساسي في اللاعب، يعني المهاره الفرديه وبينجح فيها اكتر من مره في المرات كلها اعتقد، فهو مكسب كبير جدا النادي الاهلي في الجناح ده. فاعتقد جيرالدو حتى لو رمضان والشحات رجعوا مش هما الاثنين يلعبوا اساسيين، جيرالدو يا جماعه عنده الامكانيات والسرعه الفائقه، عنده الخبره انه يكتسب فاولات في الاماكن الصعبه، عنده الصراحه امكانيات عاليه جدا ولازم يقف، وده برده اللي ساعد محمد هاني وخلى برده وبذكائه كان بيتقدم لجوه وبيسيب مساحات لمحمد هاني، وده اللي ساعد على العرضيات وهكذا بالتاكيد. ولكن خلينا نتكلم ان دبلة علي معلول كان بيزيد فيها شويه برضو بالتاكيد يا ساده مجدي قفشه في الشوط الاول والثاني، حتى الثاني يا ساده مجدي قفشه بيعمل اسيستين رائعين بالتاكيد ممتازين، وهكذا زي ما انا بقول لك جونيور أجاي برضو في راس الحربه ما بيبانش خالص اعتقد، ولما نزل راس حربه ما كانش باين قوي للدرجه اللي احنا بقى ان جونيور أجاي ده هيفجر الدنيا في راس الحربه، ده فجرها في الجناح مش هيفجرها في راس الحربه، لا هو في الجناح ميزته ان هو بيرجع ويستلم ويبان اكتر من مره، اما راس الحربه ما يبانش اصلا، عشان كده ما نقولش نجح ولا ما نجحش. فبالتالي ده طبعا على السبيل الهجومي، فمروان محسن زي ما انا قلت لكم برده مش مقتنع معاه طبعا ولا مقتنع بيه. خلينا نرجع بقى احنا من ورا لقدام بالتاكيد، خلينا نرجع شويه بقى لإليو ديانج وعمرو السولية. إليو ديانج بقى عنصر اساسي في الاهلي، ولما طلع ولما غادر الملعب في الشوط الثاني شفنا تاثير النادي الاهلي. فإليو ديانج لا يمكن أن أتحدث عليه لأنكم عارفينه بلا كلام وبلا إحساس وبلا أي شيء، فاللاعب ده خلاص تعرف اللاعب ده ممتاز بفائقة وسرعة ومهارة في قطع الكورة، يعني اللاعب ده بقى لاعب نموذجي للنادي الأهلي ومسمار بدل حسام عاشور، يعني إذا اعتزل حسام عاشور فنقدر نقول اللاعب ده شاب وهيرجع إلى مكان حسام عاشور، هو الصراحة اللي تقريبا هيقعد حمدي فتحي وهكذا، هو قعده من دلوقتي، يعني حمدي فتحي لو انت بتفكر في الرجوع فانتقل الى فريق تاني. إليو ديانج لاعب ممتاز بقى من النماذج الرئيسية بالتأكيد مع النادي الاهلي.
عمرو السولية هو اللي كان بيزيد وكان بيقوم بدور ان هو يزيد مكان مجدي قفشه ويخلي مجدي قفشه يتطرف مع علي معلول للمساعده مع علي معلول اللي ما كانش بيأديها خالص جونيور قريب بالمساعده مع علي معلول. علي معلول برده ما كانتش جبهته شغاله، لان لما كان قدامه مثلا حسين الشحات، كان قدامه مثلا احمد الشيخ، لعيبه بتعرف تمرس وهكذا، ولكن جونيور قراي لعيب ما يليقش عليه المرقصه، وده طبعا كان شيء سلبي جدا ان هو ما ساعدش علي معلول على اي تمريرات وعلى اي عرضيات في الشوط الاول بالتاكيد. هكذا برضو خلينا نتكلم ان الهدف الاول اتى من جانب النادي الاهلي، وهدف كان ممتاز الصراحه جدا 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 من جونيور قراي، يعني 1-2 بين مروان محسن وجونيور قراي، ودي لعبه يعني تكتيكيه، ده باص يا جماعه، يعني ما حدش يقول لي ما انت بتقول حلو اهو مروان محسن، لا 1-2 كان رائع الصراحه، كان عجبني الصراحه، ودي اول حاجه تقريبا يعجبني من اول مروان محسن جه النادي الاهلي، ودي اول حاجه تعجبني من مروان محسن وهو بيعملها في الاهلي. وانتو كان رائع، وتسديده مفيش اروع ولا اجمل ولا اتحف الصراحه من كده. جونيور قراي بيسجل بتسديده صاروخيه عشان يتقدم مع النادي الاهلي. بقى نادي الاهلي يزيد هجوميا الصراحه، يعني نادي اف سي مصر كانت عايزه تعتمد على الهجمات المرتده، ولكن الصراحه ما نجحتش في اي كوره. احمد الشيخ لاعبهم المختفي، مش احمد الشيخ بتاعنا ده اسمه احمد محمد الشيخ، ده كان مختفي، كل المهاجمين بتوعهم كانوا مختفيين، فبالتالي يعني ما كانش اصلا في كونتر اتاك، واللي كانوا بيلعبوا عليه ما نجحوش فيه كمان كونتر اتاك. يعني انت بتتكلم اف سي مصر كانت بتأدي اداء وحش جدا الشوط الاول. نزل الشوط الثاني هي من الدقيقه 70 اوكي عملت اداء مميز جدا، لكن غير الدقيقه 70 من الدقيقه 45 خلينا نتكلم ان الكوره الصراحه كانت ممتعه من جانب النادي الاهلي. النادي الاهلي ادى مباراه ممتعه من جانب بقى الدقيقه 45، ونتمنى بالتاكيد ان الشوط الثاني ينزل احلى بكتير من الشوط الاول، وبالفعل التمني ده طلع صحيح مليون في المية، وكل واحد يشوف الشوط الاول وحش، فنتمنى الشوط الثاني والجزء الثاني من المباراه يكون احلى. صراحه ده اللي احنا شفناه، الشوط الثاني كان ممتاز مليون في المية من النادي الاهلي. كنا بنشوف بقى كل جناح كان بيتقدم اكتر، وجيرالدو برضو بقى كان احسن من الشوط الاول، والخبره بقى جات له واكتسبت له من الشوط الثاني. والصراحه بالتاكيد المباراه كانت ممتعه للغايه من النادي الاهلي. سجلوا الهدف الثاني من جانب مروان محسن اللي بيفك شفره عناد الكره ليه بالتاكيد، وبيسجل هدف، وهكذا بالتاكيد الشغل بقى ابتدى في الشوط الثاني من جبهه علي معلول يا ساده ومجدي قفشه، ولكن برضو عرضيه تدرس الصراحه. مجدي قفشه بتاع الاسيستات، اسيست مصر اهو، واجمل اسيستات مصر عايز تشوفها خش وابحث على مجدي قفشه. مجدي قفشه لاعب مميز جدا، بقى هو برضو من النماذج الرئيسيه في النادي الاهلي. خلينا نتكلم على المستوى بقى اللي بعد كده، فاحنا شفنا بعد كده اسيست برضو بهجمه مرتده، يعني برضو في مصر كان عندها ميزه. المفروض الفرق الصغيره لما الفرق الكبيره تسجل فيها الاول والثاني